بغيتو كيكة اقتصادية وسهلة في التحضير غتنال الاعجاب ديالكم لا في الشكل ولا في المذاق. تابعوا معايا الفيديو. غادي نحتاجو جوج ديال البيضات، البيض يكون على درجه حرارة المطبخ، سكر سنيده، قبصه ديال الملحة، sachet ديال ال vanille. كنطربو، كنضيفو نصف كاس ديال الزيت، ومن بعد غنضيفو عصير البرتقال والدقيق والخميره. تفاصيل ديال الفيديو الا بغيتو دخلوا لقناتي، راه كاين الفيديو تما حطيته. صافي، من بعد كنحصلوا على قوام كيكون ثقيل نوعا ما، ما نخففوش الخليط. ومن بعد كنقطعوا هاد التفاح، كنحيدوا ليه غير الداخل ديالو الوسط وما كنحيدوش القشرة، وهكا كنحاولوا نستفوا على هذا الشكل. هذاك الشيء علاش قلت لكم الخليط يكون ثقيل واحد شوية باش ما يهبطش لكم التفاح لتحت. درتها في الفران حتى طابت، خرجتها وحضرت ال sirop اللي عبارة عن عصير البرتقال والسكر، خليتهم طابو وتعسلوا ودرتهم هكا من الفوق، وقطعت معكم واحد الجزء باش تشوفوها كي.